السلام عليكم. في هذه الفيديو غادي نشرح لا ميثود دو دايركت كوستين اللي هي سي اون ميثود دو كالكول دو كو بارسيال في الدرس ديال في لا ماتيير ديال كونترول دو جيستيون في اس 6 بيان سور. دونك لا ميثود دو دايركت كوستين سي اون ميثود كي سو باز سور كالكولي لو كو، ولكن كيف ما الاسم ديالها لو كو فحال لا ميثود دو كو كومبلي، يعني لا ديمارش سي لا ميم، غير شنو دابا غادي يكون واحد الشونجمون. قبل كنا كنحسبوا لو كو كومبلي باغ لونسومبل دي شارج، كنعرفوا ان لي شارج سون كلاسي اون ديريكت اي انديريكت، توت لي شارج كيدخلوا sont incorporés dans le coût كيعطيونا لو كو كومبلي. وكنحسبوا في الاول في الكالكول ديال لو كو كنبداو بالطابلو دو ريبارتيسيون، لو كو دو لي زونيتي دوفر، ensuite كو داشا، l'inventaire, كو دو برودكسيون، l'inventaire, كو دو ريفيان، الريزولتا اناليتيك. دونك هادي لا ميثود دو كو كومبلي. نفس لا ديمارش اللي غيتبدل دابا هو لا فورم دو بروندر اون كونسيديراسيون لي شارج. يعني لا ميثود دو دايركت كوستين بحال اللي كيقول الاسم ديالها، لو دايركت كوستين سي لو elle se base sur لو كو فاريابل. واخا هي كتجي في المعنى ديالها ان انجلي لو كو ديريكت، مي هو لو كو فاريابل، سي لو كو كي فاري. يعني كنركزوا هنا اساسا على لي شارج فاريابل اكثر من لي شارج فيكس. دونك لا ميثود دو دايركت كوستين لو برانسيب ديالها il se base sur calculer le coût à base des charges variables uniquement بوحديتهم هما اللي غيدخلوا في لو كو. علاش؟ حيتاش لي شارج فاريابل il varie avec l'activité. اذا الا بغينا نكونتروليو la gestion de notre activité, il faudra calculer le coût partiel par la méthode de direct costing en se basant uniquement sur les charges variables. Et on va neutraliser les charges fixes. يعني on va les éliminer carrément, on va les garder neutres à l'écart. ما نهضروش عليهم نهائيا حتى للاخر عاد غنرجعوا لهم. يعني ملي غنجي نعمل لا ديمارش دو كالكول ديالي باش غنبدا توجور لو ميم برانسيب، طابلو دو ريبارتيسيون. اول حاجه لا ديمارش ديال كالكول ديال لو دايركت كوستين، لو كو بار دايركت كوستين، كنعدلو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج. مي هنايا كنعرفو طابلو دو ريبارتيسيون كيكونوا فيه لي شارج انديريكت، غنهضروا على لي شارج انديريكت فاريابل اونيكمون وغنحيدوا الفيكس. دونك غنشبروا التمرين ديالنا ولا لا ليتود دو لو كا ديالنا فين ما جبرنا شارج فيكس إليميني وكندخلو غير اونيكمون لي شارج فاريابل. غنحسبوا لو كو داشا، مي خصنا نسميوه لو كو داشا فاريابل. اساسا موراها غنعملو لانفونتير الا كانوا دي دوني سور لي ستوك، يعني لانفونتير دي ستوك و لي بري كناخدو غير لي بري، يعني لي كو فاريابل. توجور كالكولي لو كو دو برودكسيون، لو كو دو برودكسيون اونسي غيتسمى لو كو دو برودكسيون فاريابل. و عندنا لانفونتير بيان سور دي ستوك بار لا سويت دو برودوي فيني. هنايا لي ستوك دو ماتيير بروميير وهنايا لي ستوك دو برودوي فيني. ensuite كنحسبو لو كو دو ريفيان اللي هو لو كو جلوبال à base des charges variables uniquement. Donc, le coût de revient variable. Ou qui conduira à calculer le résultat analytique. هادشي كامل كيكون عادي، غير في لي شارج او ليو دو بروندر توت لي شارج كاملين كناخدو غير لي شارج فاريابل يونيكمون، كنلسيو ا ليكار لي شارج فيكس. ملي كنوصلو لو كو دو ريفيان فاريابل خصنا نحسبو لو ريزولتا اناليتيك. ا سو نيفو غيبان لنا لا ميثود. خصني نحسب لو كو ديال لو ريزولتا ديالي par la méthode du direct costing simple ou la direct costing évoluée. Donc la méthode du direct costing, le résultat sera déterminé selon deux types, soit direct costing simple, soit direct costing évolué. Faut que je applique le direct costing simple, qui est un produit fini. Ou là pour toute l'activité, l'ensemble de l'activité. اما في لو دايركت كوستين ايفولوي اساسا كنستعملوا لا ميثود ملي كيكونوا عندك بليزيور برودوي. ابسوليومون اذا ما كانوش بليزيور برودوي ما يكونش عندنا لي مويان ولا لي زوتي بور كالكولي لو كو. برودوي فين. اذا جو ريبرون في لا ميثود دو دايركت كوستين اون كالكول لو كو ا باز دي شارج فاريابل يونيكمون، اون نوتراليز لي شارج فيكس. اول حاجه كنعدلوا لو طابلو دو ريبارتيسيون par les charges indirectes variables, ou bien sûr, ملي كنعملو tableau de répartition كنحسبوا لو كو d'unité d'œuvre. لو كو d'unité d'œuvre حتى هو كيتسمى كو d'unité d'œuvre variable. كنعملو لو calcul du coût d'achat variable, l'inventaire des stocks, coût de revient, coût de production variable, l'inventaire, coût de revient variable. عاد كنوصلوا للريزولتا اناليتيك. وهنايا خصنا نحسبوا لو كو par une de ces méthodes. شنو هي هاد لا ميثود وكيفاش غادي تكون هاد لا ميثود؟ لو دايركت كوستين سامبل عنده واحد لو بوتي طابلو، واحد الطابلو دو كالكول ديالو، و دايركت كوستين ايفولوي عنده الطابلو دو كالكول ديالو سيرون بريزونتي كوم سويت. دونك فحال اللي قلنا لي شارج
variables هما الاساس ولي شارج فيكس سيرون اليميني حتى للاخر يعني ميزان ايكار حتى للاخر. دونك ملي غنحسبوا ميثود دايركت كوستين سامبل حنا اصلا كيفاش كنعرفوا شنو هو لو ريزولتا اناليتيك. لو ريزولتا اناليتيك هو الشيفر دافير موان لو كو دو ريفيان. دونك داكشي نيت حنا شنو عندنا في التمرين ديالنا في الميثود ديالنا غتكون عندنا لو كو دو ريفيان فاريابل لان حسبنا حد الكو دو ريفيان فاريابل. اذا الشيفر دافير لا ميثود شنو كتقول لو شيفر دافير غنقصوا منه اساسا لي شارج فاريابل. شنو هما لي شارج فاريابل؟ هما le coût de revient variable ou غيعطينا la marge sur coût variable غنقصوا لي شارج فيكس غيعطينا لي ريزولتا اناليتيك. يعني بحال غنجبروا شي دافير ونقصوا لي شارج كاملين غادي يعطينا لو ريزولتا اناليتيك. دونك اساسا لا مارج سور كو فاريابل باش كتشرح لي شحال عندي د لا مارج من الشيفر دافير الى حيدت لي شارج فاريابل من بعد عاد كنقصوا لي شارج فيكس كيعطيني ريزولتا اناليتيك. دونك méthode du direct costing simple elle consiste à calculer le résultat en partant du chiffre d'affaires, on les charges variables, on la marge sur coût variable, on les charges fixes, on le résultat analytique. La méthode du direct costing évolue. Elle s'applique, il y a plusieurs produits. Bien sûr, dans le cas il y a P1, P2, donc le chiffre d'affaires, c'est P1 ou P2, on les charges variables. Selon les charges variables, on a le coût de revient variable. نفس الشيء. غادي يعطيني لا مارج سور كو فاريابل. لو كو دو ريفيان مي غنجيبو غنكون حسبت ديك الطابلو دو ريبارتيسيون كو دونيتي دو فاريابل كو داشا كو برودكسيون فاريابل كو داشا فاريابل كو برودكسيون فاريابل كو دو ريفيان فاريابل غنزلو هنايا. ديك الساعه ناقصو غادي يعطينا مارج سور كو فاريابل بور شاك برودوي بي 1 بي 2 بي 3 شحال ما غادي يكونوا عندنا. غنقص لي شارج فيكس سبيسيفيك غيعطيني لا مارج سور كو سبيسيفيك. ملي غنحسب لا مارج سور كو سبيسيفيك ديال بي 1 بوحدو ديال بي 2 بوحدو غنجمعهم. يعني الا كانت هذه ا وهذه بي هنا غادي تكون عندي ا زائد بي. دونك لا مارج جلوبال سور كو سبيسيفيك غنقص منها لي شارج فيكس كومون غادي يعطيني لو ريزولتا اناليتيك. دابا غتقولوا لي شنو هو هاد شارج فيكس سبيسيفيك شنو هما هاد كومون. لي شارج فيكس سبيسيفيك هنا ملي كيكون عندك برودوي واحد لي شارج فيكس سون كومون ا واحد برودوي كيدخلوا فيه لي شارج فيكس. حق ملي كيكونوا بليزيور برودوي كيمكن واحد برودوي يكونوا كيدخلوا فيه دي شارج فيكس واحد برودوي اخر لا. مثلا لي زامورتيسمون. Les amortissements sont des charges fixes. وإذا كنت كنصنع واحد برودوي بواحد لا ماشين لامورتيسمون ديالها غادي يدخل في لو كو ديال داك لو برودوي. وإلا كنت كنصنع واحد برودوي آخر بماشين أخرى لو كو دو برودكسيون ديالها غيدخل فيه لامورتيسمون د لا ماشين دو. يعني بي 1 بي 2 ماشي فورسيمون يخدموا بماشين وحده. إلا كانوا كيخدموا كل وحده بماشين ديالها يعني لامورتيسمون د لا ماشين الأولى كتصنع بي 1 دونك غيدخل في بي 1 ولامورتيسمون شارج فيكس ديال الماشين الثانيه غادي تدخل في لو كو دو برودكسيون ديال بي 2. اذا لي شارج فيكس سبيسيفيك كنعنيو فيهم لي شارج فيكس اللي كيدخلوا في واحد برودوي وما كيدخلوش في برودوي اخر. ومن بعد كاين لي شارج فيكس كي سون جلوبال. شنو هما لي شارج باردون جلوبال يعني كومون. دونك كومون يعني مشتركه بحال الوي الكرا ديال اللوكال كيدخل في تو لي برودوي. اذا سي اون شارج فيكس كي كومون. اذا نرجعوا La méthode du direct costing évolue, elle n'est pas loin de la première. سهلة. Chiffre d'affaires ناقص les charges variables اللي هما le coût de revient variable كيعطيني la marge sur coût variable كنقص charge fixe ديال كل واحد بوحديته كيعطيني la marge sur coût spécifique. من بعد كنجمعهم بجوج. la marge globale هي la marge اللي بقات لي من P1 زائد la marge اللي بقات لي من P2 باش تعطيني لو توتال كامل. غنقص لي شارج فيكس كومون اللي هما مشتركين ليهم بجوج غيعطيني لو ريزولتا اناليتيك. دونك هنايا غادي يكون جي ابليكي لا ميثود دو دايركت كوستين. لا ميثود دو دايركت كوستين elle met en valeur واحد الحاجه واحد الانديكاتور هو لا مارج سور كو فاريابل اللي سواء كانت سامبل او لا ايفولوي ضروري كنحسبوا لا مارج سور كو فاريابل. وملي كيكون ايفولوي كيكون عندنا لا مارج سور كو سبيسيفيك اللي ما كتكونش في دايركت كوستين سامبل. دونك و دايركت كوستين لوبجيكتيف منه اوسي on applique la méthode pour déterminer les charges variables ou le coût de revient variable. On détermine la marge sur coût variable. On détermine des indicateurs de rentabilité. Qui ont la possibilité d'évaluer la rentabilité de l'activité ديالنا. اللي هما أساساً كنهضروا على seuil de rentabilité. اللي هو ان غراند انديكاتور دو رونتابيليتي دون لونتربريز. هاد لو سو دو رونتابيليتي ملي كنحسبوه كيعطيني نقدر نحسب لو بوين مور. دونك لوبجيكتيف دو كالكولي لو كو بار لا ميثود دو دايركت كوستين elle consiste اننا نقدروا نحسبوا اولا لو كو دو ريفيان فاريابل
ceci permettra أنني نحسب la marge sur coût variable. Ensuite هادشي كيخليني نعمل évaluation de la rentabilité de l'activité. وكيفاش غنقدر نعمل ليفالواسيون د هاد لا رونتابيليتي، كيفاش غنعرف نقيم الغوندمون لا رونتابيليتي ديال لاكتيفيتي ديالي par calcul du seuil de rentabilité, premier indicateur. Ensuite calcul du point mort, calcul de la marge de sécurité, calcul de l'indice de sécurité. كل وحده من هادو عندها اون فورمول اللي كتحسب وكتخليني نيفالوي لا رونتابيليتي دو لاكتيفيتي. شنو هو لو سو دو رونتابيليتي؟ لو سو دو رونتابيليتي عتبه المردوديه. C'est le chiffre d'affaires à partir duquel l'entreprise commence à réaliser des bénéfices. يعني لا سوسيتي كتبيع واحد برودوي، شحال خصها تبيع باش à partir de هاد لو نيفو، يعني شحال خصها تبيع باش تكون رابحه. دونك حنايا كنحسبوا السو دو رونتابيليتي اللي كيعني هو شحال غنبيعوا، واحد العدد اللي غنبيعوه ولا واحد المونطون اللي غنبيعوه، اللي الا بعناه غنكونوا الريزولتا ديالنا زيرو، ما رابحين ما خاسرين. الا بعنا اكثر رابحين، ولا طيحنا منه غادي نكونوا خاسرين. هذه كتسمى لو سو دو رونتابيليتي. من بعد لو بوين مور، شنو لو بوين مور؟ لو بوين مور هو لا دات دو رياليزاسيون دو سو دو رونتابيليتي. يعني هاد سو دو رونتابيليتي الا لا سوسيتي بقات ماشيه على واحد الوتيره، فوقاش يقدر طيح في السو دو رونتابيليتي، يعني الشيفر دافير ديالها يرجع كيساوي سو دو رونتابيليتي. دونك كنحسبوا هاد لو بوين مور وكنقولوا مثلا الا كان سو دو رونتابيليتي باغ اكزومبل 100,000 درهم، غنقولوا حسبنا بوين مور جبرنا 6 موا. دونك لا سوسيتي دون 6 موا elle pourra avoir ديك لو سو دو رونتابيليتي، وهذه ماشي مزيانه. كي خصها بالعكس، خصها لا سوسيتي ما طيحش في ديك لو سو دو رونتابيليتي. اذا شنو الاهميه ديال اننا نعرفوا سو دو رونتابيليتي بوين مور؟ هو انني نعرف شحال الشيفر دافير ديالي اللي كيخلي لي ان ريزولتا كي ايغال ا زيرو، ولي علايش باش انا نعمل دي زيفور في لا بوبليسيتي، في لا بروموسيون ديالي ايتترا، وما نطيحش في ديك لو سو دو رونتابيليتي. يعني الا كان في واحد سيغتان نيفو لا سوسيتي غادي تقدر توصل هنايا تبقى ماشيه في واحد لو نيفو وطيح، حنايا هاد لو نيفو ما غنوصلولوش، غنجيو هنايا نعرفوا راسنا بوين مو غادي يكون هنايا، غنجي لهنا وغادي نعمل انا لا بوبليسيتي ولا بروموسيون ولا سولد ايتترا. علاش؟ باش نغولونسي لي فونت ديالي ونزيد نطلعهم، يعني وغادي يطلعوا ديك الساعه عاد غيوصلوا لواحد النيفو يوصلوا للسو دو رونتابيليتي. حنا ما نخليهمش يوصلوا للسو دو رونتابيليتي، عاود نعملوا دي بوليتيك بوبليسيتير اي دي بروموسيون دو لا بوبليسيتي، وغادي نعاودوا نرفعوا لي فونت ديالنا. غنبقاو دائما lorsque la société elle connaît son seuil de rentabilité et lorsqu'elle connaît son point mort, elle évite انها تطيح في السeuil de rentabilité ou elle s'éloigne carrément ما امكن من le seuil de rentabilité ما تطيحش فيه. هذه دو 1. دو 2 لا مارج دو سيكوريتي. شنو لا مارج دو سيكوريتي؟ هي بشحال حنايا في هامش الامان، يعني شحال حنايا بعادين على السو دو رونتابيليتي. دونك لا مارج دو سيكوريتي سي ان انديكاتور اللي كيبين لونتربريز بشحال هي بعيده على لو شيفر دافير كريتيك، على لا سيتوياسيون اللي هي غتكون فيها ما رابحه ما خاسره، واللي الا فاتت تقدر تزيد طيح وغادي تخسر. دونك لا مارج دو سيكوريتي هي واحد لا ديفيرونس ما بين سو دو رونتابيليتي والشيفر دافير ريالمون رياليزي. والانديس دو سيكوريتي هو اللي كيشرح لنا ولا كيبين لنا، كيحسب لنا لا مارج دو سيكوريتي اون بورسونتاج. يعني الا قلنا لا مارج دو سيكوريتي 50,000 ما تعنيناش بزاف بالحق. الا قلنا مارج دو سيكوريتي 30%، راه معروفه 30% nous sommes en sécurité ب 30%. C'est bien, c'est mauvais, c'est pas mauvais pour la société, etc. Donc les indicateurs de rentabilité هادو كيتحسبوا en liaison مع les résultats obtenus في la méthode du direct costing. Donc ملي كنحسبوا direct costing وكنوصلوا في الاخر للريزولتا اناليتيك، كنعملوا واحد الطابلو كيتسمى لو طابلو ديكسبلواتاسيون. هو طابلو d'exploitation différentielle. Le tableau d'exploitation différentielle هو منه كنخرجوا المعطيات اللي غنحسبوا بهم سو دو رونتابيليتي، بوين مور، marge de sécurité et indice de sécurité. إذا لا ميثود دو دايركت كوستين كاملة شنو فيها؟ خصك تعرف تعدل الطابلو دو ريبارتيسيون،
uniquement se basant sur les charges variables, c'est le coût d'unité d'œuvre variable, coût d'achat variable, l'inventaire des stocks de matières premières, coût de production variable, inventaire des produits finis, le coût de revient, résultat analytique par la méthode soit direct costing simple, soit évoluée. بعد كتعدل le tableau d'exploitation différentiel et كتحسب منه donc اول حاجه coût de revient variable, marge de surcoût variable, وكتحسب هاد les indicateurs de rentabilité اللي هما ceux de rentabilité point mort, marge de sécurité, indice de sécurité. طبعا la marge de surcoût variable حتى هي c'est un indicateur كتبقى وكنحسبوها بواحد لو طو اللي هو الطو de marge surcoût variable حتى هي. Le taux de la marge ou le taux d'ILA, بجوج بيهم sont importants pour évaluer la rentabilité de l'activité ديالنا. Donc, هنا غنكون شرحت لكم la partie théorique ديال la méthode du direct costing. Je vous promets إن شاء الله واحد l'exercice باش نابليكيو فيه la méthode وتفهموا منه comment on pourra réaliser la méthode هذه، يعني comment elle s'applique في les exercices. شكرا ونشوفكم في شي فيديو آخر إن شاء الله.